كل رمضان استنسنا بكم معنا، هاكا علاش notre rendez-vous يتجدد مع ملا chef، des recettes، des plats، des astuces ما ننصحكمش باش تراتيوهم، surtout que سنة عندنا برشا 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 des surprises هايلين. donc الموعد على قناة الحوار التونسي كل نهار ال4 متاع العشيه.